السلام عليكم، اهلا بكم في قناتي سويت وميت. النهارده هنعمل اسهل كيك وانجح كيك، ولو انتي مبتدئه في الكيك هتعمليه بطريقه سهله وبسيطه جدا. آه مفهوش اي حاجه جديده خالص، بس سهل جدا. معانا اول حاجه المقادير: 4 بيضات، ونص كوبايه كبيره من اللبن، ونص كوبايه كبيره من الزيت، وكوبايتين كبار من الدقيق، وكوبايه كبيره من السكر، ومعايا كيسين من الفانيليا، وباكت بيكنج باودر او معلقه كبيره من البيكنج باودر. دي المقادير معانا. اول حاجه بقى هنحط ال4 بيضات، ويفضل يبقوا كده يعني مش طالعين من التلاجة، يبقوا بدرجه حراره الغرفه علشان يتضربوا معانا حلو كده على طول. وكمان هننزل بالسكر، ويفضل برضو يكون السكر ناعم كده. يعني هو سكر خشن طبعا، بس اللي هو ما يبقاش اللي هو الخرزة بتاعته كبيرة يعني. وحطينا الفانيليا مع البيض والسكر، وهنضرب عادي جدا بالمضرب اليدوي. مش هياخد منك يعني تحضير الكيك كده، مش هتاخد منك 5 دقايق. ونكون طبعا مشغلين الفرن اول ما نبدأ في الكيك كده، نكون مشغلين الفرن علشان احنا عايزين الكيك بتاعنا يبقى ناجح، يخش كده على فرن حامي. بعد ما ضربناهم بقى كده عادي، هنحط الزيت، ويفضل برضو يبقى زيت نباتي ملوش ريحة، علشان كده يبقى الكيك معانا فاتح. وبرضو السكر اللي هو الناعم شوية ده بيفتح لنا الكيك زي ما هتشوفوه كده، او زي ما شفتوه في اول الفيديو. وهنضرب برضو بالراحة جدا عادي جدا. وهنحط نص كمية اللبن. وبرضه يفضل، هي الحلقة كلها يفضل النهاردة او الفيديو كله يفضل يبقى اللبن دافي. بعد كده حطينا باكت البيكنج باودر او معلقة كبيرة من البيكنج باودر، ورشة بسيطة من الملح. وهنقلب زي ما انتم شايفين. انا ليه بقول معلقة كبيرة من البيكنج باودر؟ لان في دول ما بيبقاش فيها العبوة بتاعتنا او الكيس بتاعنا بتاع البيكنج باودر، يعني نفس الكمية بتاعته معلقة كبيرة. وبعد كده بقى هنبتدي نحط الدقيق شوية شوية، ونقلب كده بالمضرب اليدوي لغاية ما نخلص كمية الدقيق. وعلى فكرة مقادير الصينية الكيكة دي على مقادير صينية، يعني 22 او 24، مش اكتر من كده. وكل ما هتبقى الصينية قليلة معاكي، كل ما الكيكة هتبقى عالية معاكي اكتر. يعني سمك الكيكة دي يعني حلو وسط، ولا عالية قوي ولا يعني منخفضة قوي. بس كل ما هتقللي هتعلى، وكل ما هتزودي وهتبقى منخفضة معاكي. ما تكتريش عن 24 مقاس الصينية. وبعد كده ما خلصنا بقية الدقيق وخلصنا بقية اللبن، طبعا بعد ما بنحط كمية الدقيق كلها بنزود بقى باللبن لغاية ما تبقى بالسمك اللي انتوا شايفينه. انا حطيت في الاول كيس فانيليا واحد مع البيض، والكيس التاني بحب احطه كده في اخر الكيك، علشان كده يبقى ريحة الفانيليا معايا ما طريتش قوي كده. بتفرق في الريحة والطعم برضو. وهنا بقى معايا الصينيه مبطناها كده بزبده ودقيق، وحطيت الكيك زي ما انتم شايفين السمك بتاعه. احنا عايزين السمك بتاع الدقيق، الكيك قصدي، السمك اللي انتم شايفينه ده. زي ما قلت لكم لازم نكون مشغلين الفرن قبلها. هو كله على بعضه ما خدش 5 دقايق كده، او يعني 7 دقايق العمايل كلها. فبعد كده بقى بعد ما هنحطها في الفرن على درجة حرارة 170 او 180 لو فرنك واطي شوية. وهنحطها في الشبكة كده في النص، وممكن نشغل الشواية وما نفتحش عليها الا بعد ما تبقى يعني مش اقل من 35 دقيقة. نبتدي نفتح عليها نشوفها استوت ولا لا، مش قبل كده علشان ما تهبطش معانا. هنا بقى بعد ما خلصت معانا، شايفين ما شاء الله كده لونها حلو وفاتحه من جوه كده. عايزه اقول لكم طعمه حلو جدا وسهل جدا. ويعني ما فيهوش زي ما قلت لكم في اول فيديو اي افتكاسات كده تخليكي ان انتي تخافي تعمليها. في ناس كتيره قوي، انا ليه بقول كده، في ناس كتير بيخافوا يعملوا الحلويات او الكيكات والحاجات دي. الكيكه دي مقاديرها سهله، وبصي يعني ان شاء الله مش هتبوظ منك. في بنات كده لسه متجوزين مبتدئين في اعمال الكيك والحاجات دي، الكيكه دي ليكوا يعني سهله وسلسه كده. اعمليها وقلبك جامد. لكن طبعا الناس المتعودة اكيد هم عارفين انا بقول ايه. وهنا بقى زي ما قلت لكم انا مش عامله فلتر ولا اي حاجه، نفس لون الكيك الحقيقي.
جربوا الكيك هيعجبكم جدا. وطبعا ما تنسوش لو جربتوه عجبكم او لو شفت الفيديو عجبكم ما تنسوش الاشتراك للقناة وتعليق كل بيبسطني، وما تنسوش اللايك ومشاركة للفيديو. وطبعا سلام عليكم وباي باي.